من وين اجت بذور العنف، القتل والدمار بهالمنطقة؟ لبعدها لهلأ بتهدد كل لحظة من حياتنا من وقت الحرب العالمية الأولى لليوم. لبنان بقصة مع شارل حايك ويزبك وهبي بالموسم الجديد، وبأول حلقة بيشرح لك ليش في حروب وأي متى بلشت.